يلا رايح انا مزوق احسن من عسكري هم ناس ولو زعني هذا هو ناس وليه ناس بص انا مزوق ولا هيحصل ولا هم ولا 20 مليون عشان نمنع شر نمنع شر ايوه فين ولا مش هنعمل حاجه ورانا يا ناس يا ناس واقفين ليه هنا ليه واقفين ليه احنا جايين ليه اساسا من بيوتنا احنا مش همل يا جماعه احنا جايين ليه بس مش هنسكت لكم مستعدين نموت تاني ويغنى يموت ماشي والله العظيم انا ما مع عنف ولا حاجات دي انا رايح على الناس يا جماعه اللي جاي